مهما كانت صنعة ايدك ملهاش اسوام، مهما كانت صنعة ايدك ملهاش اسوام، يبارك ربي ويزيدك، يبارك ربي ويزيدك يا اخويا الخدام. السلام عليكم ورحمة الله. ننتقل لمهنة جديدة. المهنة هذه شنية؟ هذه مهنة الصباغين. ايش معناها الصباغين؟ كان يصبغوا، ثم ملاحف وثم دبش، معناتها قبل كانوا يتصبغوا معناتها بالطريقة هذه. أو هذاك يخلط في الصبغة هذيك، وبعد كاش الآخر يغطس في البانو ويصبغ. هذا en parallèle، في نفس الوقت يخدم في الصوف، في نفس l'atelier تقريبا يعمل الصوف، وبعد كشي اللي تغسل هنا يطلع لغاديكا يتنشر السلوم هذيك، يطلع الوحدة هذيك وكان الشرات وكشد بالقراص، وبعد يهبط مباشرة للحديدة. هوكا السيد يحدد، هوكا وين يسخن الحديدة نتاعو، هوكا الفرن يسخن فيه، بعد كشي يتلها بالحديدة. هذه مهنة الصباغين. ما ثم صنعة محقورة كلهم معزات، اللي دور الناعورة وخويا الخبان. ما ثم صنعة محقورة كلهم معزات، اللي دور الناعورة وخويا الخباز. واللي ياخد منك صورة، واللي ياخد منك صورة ويصنع أفلام.